بسم الله الرحمن الرحيم. نهار غيجن فيديو تتمة غيجن فيديو غادي يجن الدورة استثنائية تاع ذوق البلدية المهزلة، يجن كارثة الدورة استثنائية. نهار زوغ تكمل تتمة الدورة ني، وأن المعطى الجديد تغنتسينا من رئيس المجلس البلدي وزغنغان يستفز. ثانيا الموظفين الأوتور البلدية وزغنغان الموظفين غانغ العمود الفقري وذن غرين صغانت البابا السن غرين سين لا ليسونس كحديثي يعني دغوري تغاس الترقية الدرجة خارج السلام. وذا انا خصنا نشجع، وذا انا كيسنبد ان نعاون نكشفوس مار من وزدون كيسنبد. فلهذا نشين توالى السيد تقاراني قراش ودير غاي عربيين خازقينا إني تقصن الشجاع خازقينا الشقايا كيش قوارا شي مرة عربيين يتبانتان إني يخدم دابنا إني يتقصن الشجاع شي مرة يخدم حقا. ولكن باش تستفز الموظفين أصلا تقاضي خاصة يجن الصديق النغ ذا حبيب النغ وميقان زغدو نجيم السيد غاس لانفورماتيك دوك غاس مهندس دي لانفورماتيك. نهار غتستهزئ قوا يقين والو يشكى الرئيس المجلس البلدي مين تقيل مين تكشي دي وزغنغان مين تقيل هنا بعد غرين وكشين خدمان يعني غني هنا تقارن البلديه اش كمين تقيل هنا غاس الافكار غاس البرنامج غاس العقار غرين صارت فهميا سلسله الجنينه هنا خصنا نخرج نعاون وثاني شكاري بالمناسبه يسد عامل يعني 400 مليون 400 مليون كلشي الموظفين هذوك شي الموظفين هنا لان 900 مليون ما هو اساس النانيه تقيه نسن درجه نسن قوات تنغحد. هنا خصنا نشجع عاود العربيين السوق العربيين يوذني مؤقتا يوذني غاجي ميزانيه 50 مليون اعاده النظر ذيس لان ما يمي يوذني تحت لتحت سيف ديني يوذان معرفه وينو والفاميليينو والدائرينو ويخدم الدائره والفاميليه الى اخره. هذا شنو الزو يوذان سواسيه مره غتخدمن غادي غاس البكالوريوس غتخدمن هذا البروتشان شويه المسائل. ولكن نشيت ولا يجي الجهه المعينه يجي الدائره معينه ذي 16 الدوائرات حتى يجي. ثانيا الشين نزو سواسيه يعني الغنيمه اتفاق سواسيه شي نزو خاصه في ومقان العربيين هذه سيدي اللجنه هذه اللجنه هذه السلطه المحليه هذه البلديه هذه اللجنه باش اتفاق الشغل سواسيه اتيري مار كل دائره غاستافدين تتويضان غادي نغاس البكالوريوس وتخدمن. هذا مثلا غادي مثلا تقاعدن غتعسن ديننا شنو يجي مرا يتقاعد عسى بعد يجي بقدار ذا مزيان غيتعيش زيت يمي مثلا يعاودوا كذا انا واش مشنس غادي يجي غاس البكالوريا غاس السينكيام سيزيام مثلا السيف اتنا واش مش انت متقاعد تقاعد سنان يعاود سنان الخدمه ما يمي لان يتبدا كاين غير الانتخابات يتعاون انا يعني المحاسبه والمسائل يعني خاصه نسرا باللي يجي استاذه العائله تنقرانتي بوبلاو محترمه معروفه العائله تمنات ان شاء الله السيده الاب نسن مره حاضر هنا التوذا دازغ دي بوبلاو العائله يعني غاس في حنجيرين غرينت موشان مكانه تمقران غاس انت موشان صباحا وغاس انت الكفاءات وغرينت الاخلاق الى اخره. وتني انت سي النائب الاول يشتن من بينهم يشتن تو غتخدم على محمد علي الفاسي وسد الناس خصها تعقب انت والمشكل تعقب غاوينات البلديه. ولكن يجي السيد النائب يجوا ما يجدني البلديه يجوا خاصيس الجمتاتنا وتسجم حد يقصص الحارعينا اخو استبدا مسكينه مدى البلديه ويزدغاسي يجي المدير المجلس يقارس ودي يقفار ماريه الناس مي فارما باللي وسيق السيستيان انا هذا انت كشاشي المذكره اتحاشى المنصب تخدم الناس واش مستعدين. ولكن حق التكوين شي حق التكوين ما غير التكوين 6 شهور 7 شهور هذا تاخذ خدمه شويه الحشوه السينه وتما ما يمي. ولكن من بعد تيم السيول لان غاس من غتعاود وثابو شي حد
تخدم غاس من السنق تقوم السنق ديال البلديه استاذ هذه المستوى الاخلاق، يعني بدا نخدم الشغل الناس غاس التكوين نشين باش تستفز ديال النماذج غانغ الاوطو غانغ كنشي نشبع هذا تحت الجيخ الشر من يوقع، ومن بعد انا كشي ناس انذار، ومن بعد بنا بدي الناس مذكره، يعني وديال التلاعب وديال الانتقامات نشي من نوزو ديال الاشباح ديال العائلات ديال غاسن ديال البلديه ديال المكتب البلدي غاسن فاميليا نسن تيمغارين واحد منطقه وتيس نتقعد خدمت غادي دياريا زو تيس نتقعد خدمت شني وذا ينحاسب ونتحاسبوا الاوتوري كان يخدم التسنغات الصباح الوقت وثاني التشل الوزيعه من 8 اتفاق التوزيع هذه فوق عيش التوزيع عادل، هذه ليش العدل وتجي غير شوف باك صاحبي وديت يتشكمايا و يا بويا تخانشت وكذا اسمك الشيخ الشين سواسي تسد 8 انفاق مره شويه مره خلينا هذا الحق انسان ترقيه انسان درجه انسان 8 انسان قوابون خانشت شي حد قاين تنغى حد عباد الله ما الرئيس المجلس في اختيار هذه حل المشكل ديال يودانا خلينا يخدس واش عباد الله ودابي المغرب يكمل يجنس ديال مجموعه من المتقاعد تقاعدا وكسر 8 سنه بين بهم الحسني المرحوم الحسني يجيس مسكينه تغات معاقه تغات في مزرعه الدواء يمو دي كارفان يجيس مسكين يتفقت يجيس يوفي 8 والو الشين قال من المناظر تاع الداخليه كل شيء غدس جماعه مال ختصن من هذا الشين الناس نهار نستفز الموظفين الشين تقاغي الموظفين قاغاس دي منبره مونث الموظفين مونث اقم كوتلا جاراوه مكنو يوغي قمامو مونث على اساس حق نوم ترقيه نوم درجات مون باش تحقق المطالب نوم قد قال مي مثلا في كذا قاعد تقول مقامو مي يمي غاث قدام وين غاث قدام قال حق نوم وانا كني اوتور كنو غاهم الشواهد عليا ما كني وانا صاحبي فلهذا الشقايا كيوم شقان غا كيوم ساكنه قتا كيوم جمعيات كافه قتا كيوم نهار من محواج ما موجودين ولهذا الشيء نخصبو نخص البلديه تاع الزاد نخص غنغانا ديالي بخير على خير نزول الشيء ثم نغتيلي بخير على خير موظف نستفدل ما نستفدل ما يمين الانتقامات موت وقع الانتقامات نسلا الانتقامات يجي السيد مسكين دا عساس غادي باركي دا غا مزيد يخدم 3 شهور لنا يوزن خاص اللي عاود غادي يساق بالسوق الميزان غادي يجي السيد مشروع تاع سنين وزن خاصن وين مجموعه غرباء خصنا السوق الميزان خاص سوق الميزان سوق السوق النيوتيران الورثه السوق ماشي البلديه هو مولحق تخدم المداخل 8 من عمر 10 وغا مولحق نهائيا قانونيا وغا مولحق يجيبوا المسطره لان باش تاتي غادي قانونيه يخصك النيو الاول من غتقم الدوره الاستثنائيه غتدعم القابض تاع الوزاره الماليه هم تاع الجواب يخدم مسطره مجموعه المسطره يخليها هم اللي الحق تقول العشرة لان ثم تجيبوا البلديه ثم تقطع المحاكم ثم السيد العامل المحترم يورا التابعات المرافق قسم شقان مقتل يما تاعهم غير في جارات كان غير في جار زعما الجماعه من 8 السير 800 تاعهم تقع 800 والسير واش حد واش الغرباء تسندي ولا جماعه 8 بالله خاصني خيوذان غير في جار 5 الصباح تبلع خيوذان ثم تجيبوا نوام بيت الماكينه المحسنين مين تقيم دي السوق مين تقيم دي السوق اللي تحشم عباد الله الاوهام تبقى مدى الحياه السوق مين تقيم من جا تسمم تهيئ السوق الميزان ما نجي خارقني غدا عندي خارقا ما نجي خارقني بنمد يعني الوعود كاذبه باند لهذا نشي نزوغ غانا ديالي بخير نزوغ البلديه تيلي بخير نزوغ هذه العدل هذه وهذه النيفو باك صاحبي الشيء كانوا بالمصاد جمعيات كافه قان على سيدي راه اشارات ساكنه وزغنار قاقاس ساكنه وزغنار غنشين جمعيات كافه هذه اهداف ايش مجموعه الاهداف قرانين اهداف من بينهم الاهداف تحارب المحسوبيه تحارب الزبونيه تحارب الرشوه الشيء كان غاكيهم الشيء كان نكشوف من رقم التليفون النيابه العامه نربط بين شان حاجه شي شواهد فقط غير قانونيه الشيء كان قبل المرصاد الشيء كان مستعدين كيما نعاون الشيء كان تحارب اسم صار ماري شو البلديه تاع المواطنين ضحنا غير البلديه بخير على خير
وطحن بوق أتنقاط عني سمسار الشين قيس مسار معروف إن قص سني 5 سن سني 5 6 سنت باش تسمى يعني هدف من سنة قيمة ثماثين حدير كازير حتى نشني الجنة ديال فارسة باش هذه شي البركة حد سوقن هادشي ندقال الشي دقال خصها تنحارب خص السكينة عاود ثانيا أخيرا المطاف قاهم المسؤولية الجميع وثانيا عاود ويجي الشغل باهما مقران انت يساهم دي المسائل يساهم ديني وذان جميع الدوائر وزع عن 8 تيم قرانين الدوائر الانتخابات واكشي نبغى حاضر ويجمع عن 8 واذا مساكين استغلن فرصه الكورونا استغلن حد كلشي مش حاس شي البركه جميع الدوائر ولهذا ولكن ديني وذن يا ريازن الشرفاء مزغنغان ومن زنشا إني ومن زنشا تعتزغ زيسن الشرفاء يمرابضن ولكن إني قاغي المنافقين الخونة المرتزقة إيش كامل يا بوتخانش قد عاود خصت السن ديال الاولان يعني توافق 8 ديال الانتخابات قد توافق 8 المال الحرام السن غير ولان الدوائر مثلا الدائره اشبار غانش دائره تفارق 8 المال الحرام اش كتكشف 8 المال الحرام 8 المال الحرام خدمه تموسين تقول سي فرانكفورت كذا انت كشف 8 نهار انت حظ انت فاقمي وذان كذا الشين السن الحمد لله ابو علي السن ابو علي ما نظن تعيش زيس واخذ مغبو والمال الحرام وتغادي فرانكفورت ودوه واش الحاج تاع فن تاع دوسني خوا فهمت شي نغار ما نظن تعيش زايس ونشكال ساكن وزنغال ونتمنى ان شاء الله الفيديو دغيا ان شاء الله بخير على خير وشكرا.